هذا التعبير اللي عبروا هاد الناس وهاد الاجواء. شكرا للركراكي، شكرا لوليداتنا، شكرا لوليداتنا بزاف بزاف بزاف. دائما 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 المغرب دائما، والله يفرحهم كما فرحونا. وشكرا. ما نعرفش الزغر تكون كنت نعرف الزغر تكون زغرت، اش غنقول لك؟ انا مرة كبيرة وخرجت فرحانة فرحانة. الركراكي وليداته حتى فرقة مغرباتو. طبعا ان شاء الله في الكاس ان شاء الله، واول فرقه اسلاميه وعربيه غتفوز. داز اول فريق عربي داز، وديما المغرب ديما المغرب، وعاش المغرب. احنا ربحنا، احنا مغاربه كاملين الحمد لله. شكرا ديما مغرب، وعاش المغرب، عاش المغرب، مغرب الحمد لله. شكرا للمغرب كامل، المغرب كامل فرحان، ودائما ان شاء الله المغرب غيزيد القدام دائما الشعب ديالو بكل شيء ليه الحمد لله. شكرا لله المغرب كامل فرحان، وحنا فرحانين، وعاش المغرب.